لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك. لبيك اللهم لبيك، لبيك اللهم لبيك. لم يكتمل حنوط النبي صلى الله عليه وآله وسلم بعد، انقلبت الأوراق والقلوب على الأعقاب، وبدأت المجريات تسير باتجاه الأهواء، فأقصي المحقون عن الخلافة الإلهية وأدني المغرضون، لتلبس الأرض لون الطمع بدلاً عن ثوب الأمان. لم يرض لنفسه أن يكون كشيطان أخرس، ثار فيه الحق ودبت فيه الغيرة على الحق المغصوب، فتدرع بدرع الإقدام ليبوح بالحق. ألا يا أيها الناس، اسمعوا حديثي. ألا وإن عند علي علم المنايا والبلايا، أما والله لو وليتموها عليا لأكلتم من فوقكم ومن تحت أقدامكم. ماذا تقول يا سلمان؟ كان وضع المدائن السياسي والاجتماعي يستدعي وجود حاكم مدرك للثقافة الفارسية ولطرق التعامل مع مزيج المدائن. كان سلمان الخيار الأفضل لهذه المهمة. ولي سلمان على المدائن في عهد الخليفة الثاني. قبل سلمان هذه المهمة بعد أخذ الإذن من أمير المؤمنين، ليقيم به عدلا ولينصر مظلوما وليعيد حقا وليعين محتاجا. السلام عليكم. وعليكم السلام أيها الصحابي. أهلا بصحابي رسول الله. لقد أفرحتموني باستقبالكم. تفضل. شكرا جزيلا لكم. وأنت أيضا سررتنا بمجيئك. حفظكم الله ورعاكم. ستتعرف على المدينة وشعابها السلام عليكم. وأهلها. وعليكم السلام. هذا هو كرسي الإمارة. يا دنيا غري غيري. على نهج الأمير وعلى طريق العفة والورع والاجتهاد صاغ سلمان تاجه من التراب. لم يكن كغيره من الحكام الذين اختاروا العرش على طاعة صاحب العرش، بل عاش بينهم زاهدا ترابيا. ورفع سلمان دار إمارته بين الناس في حجرة صغيرة في السوق،
لم يقبل ذلك المحمدي حتى بدار الحكومة المتواضعة التي كانت قد أعدت له، وأصر على البقاء بين الناس. بالله عليك اتركني، لم أفعل شيئا، لم أفعل شيئا، اتركني. لم أفعل شيئا يا سيدي. اتركوه، وجدناه لم يسرق. أفعل شيئا سيدي، لم أفعل أي شيء، لم أسرق. اجعل الله نصب عينيك، واعلم أن الله رقيب على أعمالك. كونوا يدا واحدة قوية ضاربة على الكفار والمنافقين، ولينة على المؤمنين. لقد سمعت حبيبي رسول الله يقول: صلوات ربي عليه. مثلك يا علي في أمتي كمثل سورة قل هو الله أحد. نستودعك الله يا في سلمان. رعاية الله وحفظه. أين أمانة رسول الله؟ هذه سيدي. انضحي حولي، سمعا. فإنه سيحضرني الآن خلق من خلق الله لا يأكلون الطعام بل يحبون الطيب. لقد حانت لحظة لقاء الرفيق الأعلى وبداية سفر الآخرة. أغلقي علي الأبواب واذهبي. ألا تحتاج شيئا؟ لا، اذهبي حفظك الله. رعاك الله. خذي هذا الإناء معك. سمعا سيدي. ها هنا تمد يد الوصل لتصافح الروح. ها هنا يذري الطرف رذاذ الأحداق في درب القادم المأمول، ذلك الذي ما وفد إلا بجرعة من الكوثر. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدًا رسول الله، وأشهد أن حبيبي رسول الله. بشر بولايتك. أغمض سلمان المحمدي عينيه المليئتين بصور الولاء، مودعا الحياة عام 34 للهجرة النبوية الشريفة، وبليلة نحو المدائن قاصدا، فيها لسلمان بعثت مغسلا. يا ليت في الأحياء شخصك حاضر، وحسين مطروح بعرصة كربلاء.